نبدا بالكابتن محمد يوسف عشان بيتفائل بيا كل ما مسجل. الحمد لله يا عماد. ألف مليون بقول لك ايه، مين اللي بيقول لك كل ما بتطلع مع احمد فتحي؟ لا انا بقى عايز اقول المقوله الجديده. ايوه الراجل ده بيجيب بطولات افريقيا ما بيطلعش الماتشات. واحمد يحيى هو واحمد يحيى اول ما بشوفهم خلصت. وفي واحد تاني اللي بياكل التورته. بس انا عايزك تعيدها عشان احمد فتحي. ايه احمد فتحي. لا الراجل ده بيطلع بطولات وبقولها تاني على الملأ في الهوا. الراجل ده ما بيطلع بيجيب البطولات وبيجيب المباريات النهائيه. ربنا يخليك. الف مبروك لجمهور النادي الاهلي وجمهور مصر. الحمد لله النهارده كانت مباراه صعبه اغلى واهم، لكن الحمد لله اغلى واهم بطوله. مبروك. انا لما شفت جمهور الاهلي الصغير ده كنت يعني والله احنا متفائلين. وطارق سليمان معاك اهو. على حاجه اقول لك من اسكندريه. استنى احنا بعد الماتش دخلنا اوضه اللبس، والله نادى عليا، كنت قاعد جنب كابتن حسام، دخلنا جوه قال لي بقول لك ايه ان شاء الله هناخدها هناك. والحق البطوله والحق فعلا كلامه. الحمد لله. بص يا عماد، بص الفرحه اولا الحمد لله ان اللعيبه دي كلها رجاله وتعبوا. دي اول حاجه عايز تشوف الميداليه. رقم 2 جهاز مصري الحمد لله، ودي حاجه فعلا مفرحانا. الحاجه الثالثه ان اللفه اللي حوالينا واللمه والمجموعه اللي جت معانا كلها النهارده بصراحه الحمد لله كان عندنا ايمان وكلهم كانوا متفائلين. سيبك اعمل لقاءات وارجع لك تاني. جده ومعاك كاس اغلى بطوله لمحمد ناجي جده في تاريخه من وجهه نظري. بالنسبه لك ايه يا جده؟ لا الحمد لله طبعا. بتصور مين؟ بصور الناس بس فرحانه بالكاس. قول لي كلمني على البطوله وكلمني على ادائك النهارده وكلمني. كانت بطوله غاليه جدا. اكيد طبعا مباراه صعبه جدا. بس الاول احب اقول الله يرحم شهداء النادي الاهلي في بورسعيد، والشهداء النهارده 60 حادثه اسيوط، 60 طفل ماتوا. احنا قلوبنا كلها معاكم. ما كناش عايزين نقول ده قبل الماتش عشان الناس اكيد طبعا اهلنا طبعا ربنا يرحمهم يا رب كده ويصبر اهلهم ان شاء الله. واحنا بنهدي البطوله دي لارواحهم وارواح شهداء بورسعيد يعني ان شاء الله باذن الله. الف مليون مبروك. هتعمل اول مكالمه تليفون هتكون مين ولا ناوي على ايه؟ حوش عيسى مش هتنام النهارده خلي بالك. طبعا الحاجه طبعا اول مكالمه الحاجه والحاجه طبعا ربنا يخليهم اول مكالمه تكون لهم ان شاء الله يعني. خلاص كده؟ بقول لك الحاج والحاج اهم حاجه عندي. اغلى حاجه عندي دول اكلمهم وبعد كده اكلم اي حد تاني. جدو النهارده ادائك كان اكثر من رائع يعني دفاعا وهجوما. انا مش عايز اتكلم فني عن المباراه بس يعني المباراه كانت صعبه. ازاي كنتوا داخلين ومركزين فيها بشكل قوي؟ اكيد طبعا مباراه صعبه. الترجي في تونس مش سهل خالص طبعا، بس احنا الحمد لله كنا رجاله واستمدينا الروح بطوله من روح شهدائنا الله يرحمهم يا رب. وان شاء الله مش هنقدر كلنا غير لما حقهم يرجع ان شاء الله، والناس اللي عملت كده تتجازى كلها باذن الله يعني. اكيد طبعا مباراه صعبه والحمد لله ربنا كرمنا ووفقنا فيها. نتمنى ربنا احنا نشرف افريقيا في كاس العالم اليابان ان شاء الله. مبروك يا جدو معاكم في اليابان ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. مبروك يا حبيبي. لازم اخد طبعا النجم الكبير وكابتن النادي الاهلي اخد كلمه منه كابتن حسام غالي. مليون مبروك كابتن حسام، بطوله غاليه جدا. بطوله غاليه جدا عليك يا كابتن حسام. طبعا الحمد لله بطوله غاليه علينا كلنا في ظروف صعبه يعني. الحمد لله يعني ربنا كلل مجهودنا في السنه دي كلها. تعبنا وفي سنه ونص من التوتر والقلق ويعني ظروف غير عاديه وخدنا فيها بطوله افريقيا، فدي حاجه كبيره. بشكر اللعيبه، بشكر الجهاز الفني، بشكر الجمهور اللي جه ساندنا النهارده وبهدل البطوله الفوز ده لشهداء النادي الاهلي والمصر كلها. يعني اقل حاجه للمصريين اللي هم يفرحوا النهارده، يعني لحظات يفرحوا فيها بعد سنه ونص معاناه وسنه ونص توتر. بالظبط. فالف مبروك ليهم والحمد لله ربنا كرمنا كرم كبير يعني. كابتن حسام لا اخفى عنك سرا، كابتن نبيل بعلول واحد من اصدقائي جدا، كنت معاه يمكن تاني يوم ما وصلنا. اول واحد لعيب سالني عليه قال لي اخبار حسام غالي ايه؟ بقول له اشمعنى حسام غالي؟ قال لي اهم لاعب من وجهه نظره في النادي الاهلي. طبعا بشكره على الشهاده دي وحاجه كبيره اما كابتن كبير زي نبيل معلول يشهد بالشهاده دي، فحاجه كبيره ليا واشكره عليها. والحمد لله يعني اللعيبه كلها كانت رجاله النهارده وكله ادى بشكل كويس، والنادي الاهلي كله نجوم وكله ناس مؤثره في الملعب وكله ادى اللي عليه والحمد لله ربنا كرمنا في الاخر. الف مبروك مره ثانيه. ربنا يكرمك يا عمده. احنا طبعا ما زلنا بنتواصل معاكم النهارده. لازم اخد كلمه طبعا واحد من النجوم كابتن سيد معوض من الناس اللي شاركت طبعا في البطوله. كابتن سيد بقول لك الف مليون مبروك. ربنا يخليك يا عمده. الحمد لله مكسب كبير ونتيجه كبيره وبطوله تعبنا فيها من اول المشوار، فبنحمد ربنا ويا رب الافراح تبدا بقى ونرجع تاني والامور تبقى احسن ان شاء الله. كله تمام. البطوله كده جت اليابان، اخبارها ايه معانا؟ ربنا كريم ان شاء الله يعني. الحمد لله عملنا اللي علينا ويعني احنا برضه
اكيد كل لعيبه قالت لك، وانا برضه بزود عليهم ان احنا بنهدي البطوله دي للشهداء والاطفال اللي حصل لهم الحادث النهارده برضه في مصر. احنا مش عايزين ننسى الناس دي كلها، فاحنا بنهديها لهم وبنشاركهم الاحزان. احنا فرحنا بالبطوله، بس احنا طبعا حاسين بكل الناس دي وبنشاركهم في نفس الوقت. الف مبروك مره ثانيه كابتن سيد. شكرا لك كابتن سيد. رامي ربيعه واحد من النجوم، شفته كنت بيسخن ونزل، ويعني لعبت شويه قليلين بس اديت بشكل رائع. بس خلينا اكلمك في البطوله الاول. بطوله كانت غاليه جدا، بطوله شهداء النادي الاهلي. طبعا والله البطوله دي كان حلم لينا كلنا والله. كان جمهور النادي الاهلي، كان جمهور النادي الاهلي كله والله مستنيينه. بصراحه البطوله دي بطوله مهمه جدا، بنديها طبعا للشهداء بتوع النادي الاهلي. ربنا يكرم ان شاء الله الفتره الجايه نبتدي نركز بقى في اليابان باذن الله. وبالنسبه للمشاركه القليله دي، لا يعني الحمد لله اتحسبت لي طبعا. نهائي بطوله افريقيا دي حاجه مهمه جدا، ان انا كلاعب صغير وكده في وسط النجوم دي، فاتحسبت لي كنهائي الحمد لله. ان شاء الله عقبال اليابان باذن الله ان شاء الله. مبروك مبروك مره ثانيه. الله يبارك فيك. في واحد بقى انا مش هسيبه طبعا، هو احمد فتحي. عايزك تركز عليه يا احمد يا يحيى، لان احمد فتحي بالنسبه لي حاجه مهمه جدا. احمد فتحي بالنسبه لي لقاء مهم جدا. ألف مليون مبروك يا حماده يا حبيبي. لا ما سمعتش. ربنا يخليك يا حبيبي. مفيش حاجه تانية. اول مره تبقى وشك حلو علينا ببطوله. ايه بطوله بعد ما عذبتنا. بطوله غاليه قوي قوي. عايز اقول لكم حاجه يا جماعه، العماد ده اول ماتش ترجي يجي معانا ونكسب فيه الحمد لله. بس يعني هو انا اللي كنت بلعب، هو انا اللي مسكت الكره بايدي ايام انا رامو، ولا طردت بركات؟ انا عايز اولا خلينا نركز، خلينا عشان نتكلم بجد، خلينا نركز في المباراه. غاليه جدا جدا كابتن احمد. انت مع النادي الاهلي حققت بطولات كبيره جدا مع النادي، سواء محليه او افريقيه، لكن بمنتهى الامانه دي اغلى واهم بطوله لينا، سواء على مستوى النادي الاهلي او للشعب المصري كله كابتن. طبعا الحمد لله على كل شيء. بطوله صعبه من اولها لاخرها، ما بنلعبش دوري، ما فيش حاجه، حصل لنا مشاكل كتيره جدا. بقى لنا سنتين اللعيبه دي ما بتاخدش ولا شيء من النادي. الموضوع صعب من كل حاجه. بهدي البطوله ديت لروح الشهداء ولمراتي ولولادي ولوالدي ووالدتي واخواتي وكل الناس والشعب المصري كله. كان نفسه يفرح، يعني احنا كنا واخدين نيه ان احنا نفرح الناس ديت، والحمد لله ربنا كرمنا وكان موفقنا. لعبنا ماتش الاولاني هناك على ارضنا، تعادلنا 1-1. كان ماتش صعب جدا، لكن الحمد لله النهارده كان في توفيق من عند ربنا كبير وقدرنا ناخد البطوله الحمد لله. احسن لعيب في مصر، مع احترامي لاي حد، احسن لعيب في مصر اهو. حبيبي يا شاب. شاب يا حبيبي، في الفلوس. شكرا لكم. هاجي لك تاني يا كابتن احمد. شهاب طبعا انت واحد من الناس اللي ادت بشكل اكثر من رائع. شهاب يعني تقول ايه لكل جمهور النادي؟ اعتقد انها بطوله مهمه جدا بالنسبه لك. اول حاجه انا بشكر اللعيبه كلها اللي ادت بروح، يعني ما شاء الله بجد والله. يمكن الحمد لله ربنا كرمنا وكرم مجهودنا طول الفتره اللي فاتت دي، يمكن لان اللعيبه دي كلها من اول البطوله وهي عايزه البطوله من تهديها للشهداء وتهديها للجمهور اللي كان وراها على طول، بغض النظر عن الظروف اللي فاتت دي. فالحمد لله بنشكر ربنا وبنهدي البطوله دي للشهداء وكل كل الناس اللي كانت ورا النادي الاهلي دي كلها بنهديها لها يعني. الحمد لله. تعالوا احمد يا عادل، تقول ايه النهارده بعد البطوله الغاليه دي؟ طبعا اول حاجه يعني والله العظيم الفرقه دي كلها تعبت فعلا، وكان هدفها من اول بطوله روح الشهداء. فاحنا طبعا بنادي اول حاجه روح الشهداء، طبعا البطوله دي اول حاجه. تاني حاجه انا بشكر طبعا زمايلي وكل الناس اللي تعبت. كلنا كنا انهي فيهم؟ حد معين ولا كل الناس تعبت؟ المجموعه دي مالهاش نصيب في حاجه؟ المجموعه دي هو ده شجعنا من المدرجات بقلب. كنتوا متقمصين الالتراس النهارده. طبعا كنا قاعدين مكانهم. ربنا يا احمد. تريزيجيه متهيألي بطوله بالنسبه لكم وبالنسبه لك انت على المستوى الشخصي مهمه قوي. طبعا الحمد لله تاني بطوله ليا ومفيش دوري ولا فيها حاجه والحمد لله يعني النهارده كان ماتش يعني الحمد لله ما كانش يعني كان صعب، بس يعني الحمد لله اللعيبه ادت اللي عليها والحمد لله يعني والشاب برضه ادى اللي عليه. وسعد كنا بنشجع قلبنا والله. الحمد لله. بس سعد جامد في الموضوع ده اصغر لاعب في بطوله افريقيا، لازم تبقوا عارفين كده. دي يقولها يعني ايوه يعني هتصرف له مكافاه؟ هنديله طبعا ولا رمز بقى؟ ايوه عنده 10 جنيه مكافاه. 10 جنيه مكافاه. اصغر لاعب في بطوله افريقيا السنه دي. يبقى نجم كبير جدا. لا ما شاء الله ما شاء الله. بص الثلاثي دول هم مستقبل النادي الاهلي والله العظيم. سعد تقولي النهارده بعد الحمد لله بنشكر ربنا سبحانه وتعالى وعلى البطوله الكبيره دي اللي احنا حققناها، وبنشكر اللعيبه دي كلها رجاله قدوا ما عليهم، عملوا انجاز يحسب لهم ويحسب لاداره النادي ويحسب للجهاز الفني في الظروف الوحشه، فبنشكرهم كلهم وبنقول لهم ده المتوقع منكم انتوا رجاله ولعيبه النادي الاهلي طول عمرها رجاله، فالف مبروك. نجم النجوم انضم لينا، اسمع اسمه اوماجا الكره المصريه. اللي هو مين؟ شريف دريبل اتش. نجم مصر. انا بموت فيك على المستوى الشخصي.
شريف انت لعيب راجل ولعيب رائع ولعيب محترم، عملت مشوار مهم جدا مع النادي الاهلي خاصه في البطوله دي، موسم صعب، تقول ايه؟ أقول الحمد لله، ألف مبروك للشعب المصري، وبقول يمكن ربنا كرمنا بالبطولة دي عشان خاطر الشهداء وأهل الشهداء، ده أقل تكريم. وأديك شفت الجهد والعطاء اللي اللعيبة بتعمله، والله مش عشان خاطر مجد شخصي ولا عشان خاطر حد. يمكن احنا قبل ما نيجي الماتش كمان سمعنا خبر إن في ناس أطفال توفوا، فده كمان زاد حزننا، بل بالعكس بقت كتير قوي. بالظبط، فزادوا حمل على كتافنا اكتر ما احنا عندنا. فالحمد لله ان احنا كل المكسب وكل الفرحه اللي احنا فيها دي وراها حزن، الحزن ده هو اكيد الشهداء واكيد اللي حصل النهارده، بس الحمد لله ربنا عوضنا خير، وده اقل تكريم ليهم ان شاء الله. الف مليون مبروك مره ثانيه يا شريف، ومش هنسيب بعض، احنا لسه مع بعضينا يا عمرو. بس خلينا نروح لبيبو، كابتن عبد الله السعيد، لقيتهم بينادوا عليه في المدرجات بيقولوا له يا بيبو، ايه رايك في اسم بيبو؟ بيبو؟ الجمهور بيناديك بيقول لك يا بيبو، وحش؟ لا طبعا، بس كابتن بيبو طبعا حاجه تانية، حاجه كبيره وكده. الحمد لله طبعا النهارده المكسب، ومبروك لجماهير النادي الاهلي، ومبروك لمجلس الاداره، الجهاز الفني، اللعيبه. الحمد لله. بطوله في حياتك متهيألي، واول بطوله ليك. اول بطوله افريقيا ليا مع النادي الاهلي، اول بطوله اشترك فيها، الحمد لله اخذناها الحمد لله. في الظروف اللي احنا فيها دي ما فيش دوري، ما فيش، الحمد لله الواحد قدر مع الفرقه يعمل حاجه كويسه. الحمد لله انا مبسوط جدا، اول بطوله ليا ان انا احصل عليها. الحمد لله كنت الحمد لله يعني عن نفسي انا. اديني احساسك وانت نازل فوق حوالي 40,000 متفرج بيلعبوا على ارضهم، الامور صعبه جدا، الجو احساسك كان عامل ازاي يا كابتن عبد الله؟ والله الحمد لله طبعا الجو ده الواحد اتعود عليه الحمد لله، لعبنا في الاجواء دي كتير. النهارده كان تركيزنا اهم حاجه ان احنا يعني كانت اهم حاجه في الفرقه النهارده، كانت باينه جدا ان هي الفرقه نازله عايزين نكسب. بنلعب بره ارضنا، فرقه الترجي فرقه كبيره، بنلعب هنا بنهاجمها من اول دقيقه، مستحوذين على الكوره بنسبه كبيره جدا في الماتش كله، دي اهم حاجه. روح كانت عاليه، كان في اصرار، كان في تركيز عالي جدا. الحمد لله ربنا كرمنا طبعا في الظروف اللي احنا فيها، ربنا الحمد لله حاسس بينا وحاسس بالظروف الصعبه اللي احنا فيها، وحاسس بالضغط اللي احنا كنا فيه كبير جدا كان علينا الفتره اللي فاتت دي. الحمد لله قدرنا نصمد وقدرنا نركز وقدرنا، كان عندنا هدف ان احنا نعمل حاجه، عايزين نرضي طبعا اهل الشهداء، ويا رب يا رب يكون دي تعويض حاجه عن احزانهم. عايزين نفرح مصر كلها، الناس كلها نفسها تفرح، يا رب الناس تكون فرحانه كلها بالبطوله دي. بنحاول ان احنا ما كناش باصين لنفسنا، اول حاجه كنا باصين ان احنا نعمل حاجه لمصر. الظروف اللي فاتت صعبه، الحمد لله في ظل الظروف دي ما فيش دوري، ما فيش اي حاجه، ما بننافس، بنلعب على بطوله زي بطوله افريقيا بنقدر ناخدها، كانت بعيده بقى لها 4 سنين عن النادي الاهلي. الحمد لله الواحد مبسوط جدا، مجهود كان عالي جدا، وببارك لمصر كلها، واتمنى يا رب تكون الناس فرحانه، يا رب تكون بدايه خير على الكره في مصر ان شاء الله، نبدا ان شاء الله ان احنا نرجع تاني لمصر. الفتره الاخيره كانت في الكوره من دي طبعا مجموعه من اللقاءات، هنكمل مع بعض، لسه في لقاءات كتير، لسه في الاتوبيس، لسه في الوصول للفندق، لسه في حاجات كتير جدا، لكن هنطير على الهواء مباشره الى تونس ومقر اقامه النادي الاهلي. معايا من هناك عماد يوسف. عماد، اهلا بيك زميلي محمد الليسي، بث حي ومباشر من هنا من مقر بعثه فريق النادي الاهلي بالاجواء. هنا الاجواء طبعا احتفاليه رائعه جدا، لكن خليني بمنتهى الامانه انقل لك ان الاجواء ما فيهاش افراط في الفرحه، نظرا لان عارفين ان في مصر حاله حداد نظرا لابنائنا اللي وقعوا في حادث اسيوط. ان شاء الله باذن الله يتغمدهم الله سبحانه وتعالى بمزيد من الرحمه. لكن على كل الاحوال لازم اتكلم مع عريس هذا اللقاء الكابتن حسام البدري، المدير الفني القدير للنادي الاهلي. كابتن حسام، في البدايه تحيه متواصله من زميلي محمد الليسي، ايضا الشيخ طه اسماعيل والكابتن خالد بيبو، الف مليون مبروك على شقامه الاهلي. طبعا تحياتي للدكتور طه، وتحياتي لمحمد، وتحياتي لخالد بيبو، وتحياتي للشعب المصري كله. الحمد لله بقول استاذ ابراهيم المنيسي كمان، معلش استاذ ابراهيم انضم ليهم طبعا، بس احنا تعرف احنا قاعدين في تونس بقى مش عارفين الامور فيها ايه. وتحياتي بقول للشعب المصري كله، الحمد لله ان احنا قدرنا نفرحهم النهارده، تمام، وده يمكن اكثر حاجه اسعدتنا. وطبعا في البدايه بحمد ربنا على الفوز النهارده، وفي نفس الوقت يمكن المشوار كان صعب جدا، وان احنا ناخد البطوله النهارده لاهدافنا المتعدده على مدار البطوله كلها ان احنا نهدي البطوله لارواح الشهداء، وكان في شهداء تاني النهارده، فالحمد لله. وبحمد ربنا وبشكر اللعيبه طبعا، وبشكر الجمهور اللي كان موجود ده النهارده، لان اعتقد البطوله دي بالنسبه لي بتمثل شيء كبير جدا.
ويمكن انا قلت يا عماد مع بدايه المشوار كان بتمنى ان يبقى النهائي هنا في تونس، ومع الترجي ده كانت امنيه خاصه لي انا لاعتبارات كثيره جدا، يمكن صعوبات انا عشتها قبل كده برضو هنا من كذا سنه، فالحمد لله ربنا وفق وحقق لي الامنيه وبفوز ببطوله غاليه زي دي، فبحمد ربنا الحمد لله. عايز ارجع للقاء وما قبل اللقاء، كانت الامور صعبه، جمهور كبير للترجي، الاجواء حتى الطقس كانت بارده، وكنا يمكن دايما انا وزميلي محمد الليسي ومجموعه العام موجوده في قناه الاهلي، ايضا الكابتن عادل القيعي، استاذ ابراهيم المنيسي، كل الجماعه الموجودين كنا دايما قلقانين الاجواء كلها عامله ازاي المحيطه حوالين النادي الاهلي. حضرتك طبعا مدير الفني النادي الاهلي، نتكلم على الاجواء ما قبل المباراه مباشره. والله هي بدايه من بعد مباراه برج العرب، انا اعتقد ان كان في تفاؤل كبير جدا، كان عندنا اصرار، كان عندي ثقه كبيره جدا. طبعا كره القدم فيها ثوابت، لكن كان في تفاؤل كبير، وكان عندنا دوافع كبيره جدا. ويمكن بقول لك وانا صرحت من اسكندريه من برج العرب ان اول ما دخلنا الاوضه وان احنا عندنا فرصه كبيره جدا ان احنا ان شاء الله نرجع بالكاس من تونس، والفعل اتحقق النهارده الحمد لله. لعيبه النهارده طبعا على مستوى المسؤوليه، واعتقد ان البطوله دي ستظل على مدار السنوات القادمه هي البطوله الاغلى والاعظم في تاريخ النادي الاهلي للصعوبات اللي احنا عشناها، في نفس الوقت بالاداء اللي اتادى النهارده، فبحمد ربنا وبشكر لعيبتي الحمد لله. مش عايز اتكلم فني قوي لان الكاس انهى الموضوع بالطبع، لكن في ناس قاعده تقول ان الكابتن حسام قدر انه ينور ويلاعب نبيل معلول بالتشكيل، يعني ما حدش كان يتوقع ان 3 من النجوم التقال، طبعا كلهم ما شاء الله نجوم سواء اللي بره او اللي جوه، بس تحديدا في فكر الجهاز الفني للترجي ان لازم كان يكون بركات موجود، لازم ابو تريكه يكون موجود، عماد متعب موجود، ده من وجهه نظرهم بالطبع. الموضوع كان مختلف بالنسبه لحضرتك تماما. هو طبعا في بعض الاعتبارات، اولا لجاهزيه بعض الناس ان ما قدروش، طبعا زي عماد متعب بقاله فتره طويله وكان نفسي يبقى موجود النهارده، لكن جاهزيته كانت افضل بكثير، لكن لسه لم يصل الى الدرجه اللي احنا عاوزينها، لكن الحمد لله مستواه اتحسن بشكل كبير. موضوع عدم وجود ابو تريكه وبركات لاسباب طبعا خططيه لبدايه المباراه، يمكن انا النهارده غيرت شويه عن مباراه برج العرب، يمكن مباراه برج العرب لعبت 4-2-3-1، النهارده لعبت 4-4-2 على اساس كان في العمق الهجومي موجود جد والسيد حمدي، وفي 2 ارتكاز حسام عاشور وغالي، وعلى الاطراف بيبقى وليد مع عبد الله، وفي نفس الوقت بيبقى في تحرك مع بعض. لا بيغاروا مع بعض، وفي نفس الوقت الجبهه اللي بتبقى في الناحيه الهجوميه بيبتدي دخول قطري لوليد او لعبد الله بشكل مباشر قدام المهاجمين مع زياده حسام غالي، فده كان بيعمل كثافه عدديه. مع وجود احمد فتحي او شديد قناوي ما بيحصل تحرك قطري لعبد الله او وليد بيخلق مساحه لجديد او احمد فتحي، شفناه في الشوط الاولاني كتير، فبنقدر نستخدم الناس حسب التحركات وحسب المساحه الخاليه سواء لعبد الله او للباك اللي جاي من ورا، كلهم في جبهته مع وليد او كده، فاعتقد اتأدت بشكل كويس قوي كنا بنتمرن عليها، واعتقد الشوط الاولاني انا يعني بقول من افضل الاشواط اللي اداها النادي الاهلي. ايه اللي اتقال بين الشوطين يا كابتن حسام من حضرتك؟ اللي اتقال بين الشوطين بعض الملاحظ، يعني بعض الملاحظ. اولا نمره 1 اتقال حته المسانده اللي بتحصل من نجيب لوائل جمعه، على اساس يانج بيلعب معظم الوقت مع وائل جمعه، ما يبقاش فيها شكل مبالغ فيه، لان في برضه وجدي ابو عز كان بيبقى موجود على طول بشكل ملازم مع شديد قناوي، فلازم يوصل نفسه بالحته دي. الحاجه الثانيه الضغط اللي موجود قدام من سيد حمدي ومن جده، لازم يبقى فيه سرعه شويه، لان هم اول ما بتضغط عليهم بيبتدوا يطلعوا الكوره بشكل عشوائي، عكس ما بتديهم وقت وبتديهم مساحه بيحاولوا يحطوا الكوره في العمق بطريقه طبعا مباشره لوجدي ابو عز اللي كان بيحاول يعمل اختراقات قطريه عن طريق شديد او يانج عن طريق وائل جمعه. في نفس الوقت كان لابد ان احنا نستغل الناحيه الهجوميه بتاعتنا، بقول لك بالتحركات القطريه اللي موجوده، ما يبقاش فيه تحرك نمطي طولي بالنسبه لعبد الله ووليد، بس يبقى فيه تحرك قطري قدام الديفنس بتاع الترجي مع زياده حسام غالي. في نفس الوقت التصويب بشكل متواصل مع وجود فولو يتعمل، لان التصويب كان بيتعمل لكن ما كانش بيبقى فيه فولو، الكره وقعت اكتر من مره واتعملت اكتر من جمله، وفي نفس الوقت ان احنا ما يحصلش تراجع، يعني يبقى في سرعه في الاداء، لان فرقه الترجي بمجرد ما بنفقد الكره بتحاول تعمل ارتداد، فلو انت حملت تحضير ببطء بتديهم فرصه ان هم ينظموا نفسهم، فكانت الهجمه لازم او الكره تتنقل من تحت بشكل سريع، فكل الكلام ده اتعمل بشكل، وفي نفس الوقت تدوير الكوره
الزيادات العدديه اللي بتيجي بقول لك من على الاطراف اتعملت بشكل مثالي. الشوط الثاني بعد ما جبنا الجونين كان لابد التعامل مع المباراه، لابد يبقى في سيطره وفي سرعات عن طريق دومينيك الموجود، وفي استحواذ اكتر عن طريق ابو تريكه الموجود بعد المجهود اللي اتبذل الكبير من سيد حمدي وجده. في نفس الوقت حاولت قبل بقى نص الملعب برامي يبقى موجود، لان خلاص المباراه كانت بتقرب على ان تنتهي وانت كسبان، فهو كانت التغييرات كلها مرتبطه بسيناريو المباراه. فوجئت بيوسف اللي مسكني في تشكيل الترجي؟ فوجئت، لكن هم كانوا بيعتقدوا انه مش جاهز بصراحه يعني. هو واضح ان هو مش جاهز، كانوا بيعتقدوا انه ممكن طبعا يحدث هزه او صحيح. يحصل، لكن لعيبه النادي الاهلي عندها خبرات، وفي نفس الوقت انا اعتقد بالحسابات ان لعيب ما يتمرنش فتره طويله ويعمل عمليه ويشارك بعد حتى لو كان اتمرن يومين ثلاثه، فبالفعل يمكن طبعا هو نبيل معلول هو الادرى بلعيبته، لكن بقول هو ما كانش ليه اي تاثير ايجابي النهارده مع فريق الترجي. اكيد. كلمني وانت بترفع الكاس ورحت اصل الكاس طبعا اول لما خلصت المباراه مع صفاره الحكم انا جريت لجماهير النادي الاهلي، لان العدد اللي كان موجود بصوته العالي دوت ويبقى موجود، وجماهير النادي الاهلي بقول لك يعني بقى لها كتير ما بنشوفهاش في المدرجات، وان احنا نجيب لهم البطوله في ظل الظروف الصعبه دي اكيد كان اول ناس لازم نحييهم هم. في نفس الوقت بقول لك الكاس يمكن موجود في البيت صوره مع الكاس، مع نفس الكاس ده ليا، فكنت كل ما بشوفها محطوطه كده في الرف، كل ما بشوفها لا بتمنى، بقول ان انا يعني كنت بتمنى بيبقى في حوار بيني وبين الصوره، فالحمد لله ربنا حققها الحمد لله. تستاهل الله يخليك. عايز ارجع بس بدون اجابات دبلوماسيه. الفريق كله كان على افضل ما يكون، وكانوا رائعين ورجاله ومركزين على اعلى مستوى، سواء اللي موجودين ولعبوا، سواء اللي موجودين على دقه الاحتياط، سواء على فكره اللي كانوا موجودين. عايز اقول لك انا كنت موجود في ارض الملعب وشجعوا، يعني كل اللي بره سيد طبعا. عايز اقول لك يعني شجعوا بشكل غير طبيعي. احمد صديق اللي موجود في مصر صحيح. كل الناس روح لعيبه النادي الاهلي روح مميزه، وخلي بالك ربنا بيبقى عالم طبعا بالنفوس وكده، انت مش هتصل لهذه الدرجه، وربنا يديك البطوله دي الا لما كل الامور تبقى ماشيه في مسارها الصح صحيح. الروح والالتزام والحب والاخلاص، وانت بتعمل اقصى ما عندك عشان تصل الى هذه البطوله في ظل الظروف ده، ربنا اعلم اكتر من اي حد يعني، فاكيد كل النفوس صافيه الحمد لله. صحيح كلام حضرتك مظبوط، وانا هاكد عليه بمشهد انا شفته، غير طبعا تشجيع بعض اللعيبه اللي كانوا موجودين بره التشكيل وكانوا في المدرجات بيشجعوا زمايلهم. محمود ابو السعود يمكن الكاميرا طبعا ما تجيبش ده بين الشوطين، نزل فريق النادي الاهلي، محمود ابو السعود خد الزمزميه الخاصه بشريف اكرامي اللي بتحط في المرمى، هو اللي راح حطها له قبل ما ينزل الملعب، يعني ده بيبين قد ايه علاقه لاعبي النادي الاهلي ببعضها. الحمد لله، ده شيء جميل جدا. اكيد طبعا بقول لك، والبطوله بتتحقق في الظروف الصعبه دي، بقول لك اكيد كل شيء مظبوط. العمل من اول الهرم فوق يعني مجلس الاداره مجهودهم متابعتهم، الناس اللي موجوده كل اعضاء مجلس الاداره موجودين معانا هنا، كلنا الاستاف المساعدين اللي موجودين معانا، اللاعبين العمال كله اعتقد يعني انت اما بتيجي بعد المباراه تلاقي كل العمال في مصر بيتصلوا بيا اللي موجودين معانا بيهنوني كده، فالحمد لله دي روح النادي الاهلي يعني. الاجابه بقى الغير دبلوماسيه اللي عايزها من السؤال بتاعي، مين اللاعب اللي فاجئك النهارده في الملعب؟ بالنسبه لمستواه لعيب ليك والله انا عندي ثقه، لكن انا كنت سعيد باداء حسام غالي النهارده. حسام غالي يعني حسام غالي اداؤه وحماسه واصراره ان هو يكمل المباراه لاخر المباراه بهذا المجهود طبعا صحيح. والرساله اللي انا بقولها والناس الكبيره زي وائل جمعه وكده، احنا بنشوف خلص على نيانج، انا بقول لك وائل جمعه ابو تريكه حسام غالي، الناس الكبار، وزي ما بقول يعني دول ثروه لازم نحافظ عليها، اقصى ما نملك لازم يكونوا موجودين معانا ان شاء الله. حصل تليفونات معينه ولا لسه ما فيش؟ بالنسبه حد كلمك بارك لك؟ لا كله يعني انا بتكلم على ناس معينه، امي وزوجتي طبعا يعني اول واحده كلمتها امي، وزوجتي كلمتني، واصدقائي كلموني، لكن اهم الناس بالنسبه لي قالت لك ايه؟ قالت لي ربنا ناولها لي، يعني لان امي كانت بتدعي لي قالت لي ربنا ناولها لي الحمد لله، وطبعا الوالده دي غاليه ومراتي لها كلمه من خلال شاشه قناه الاهلي. لا طبعا كل الحمد لله كل اللي انا فيه ده وما ربنا بيكرمني طبعا كله بسبب والدتي ودعاها، وزوجتي برضو ودعاها واسرتي ورضا الناس، وبحمد ربنا الحمد لله. اليابان شايفها ازاي؟ سعيد ان انا برجع اليابان تاني، وفي نفس الوقت ان شاء الله باذن الله نبتدي نحضر نفسنا ليها باذن الله. هي بطوله صعبه لكن ان شاء الله هنحاول باذن الله يعني نعمل اللي علينا والباقي على الله ان شاء الله، لكن يكفي ان احنا موجودين في اليابان، ويكفي ان احنا موجودين في كاس العالم لرابع مره، فده حاجه وفخر انا بعتز بيه ان هو بيتحقق ليا كمدير فني، ان ابقى موجود في كاس العالم. اعتقد الحمد لله بحمد ربنا عليه. الحمد لله. كابتن حسام والف مليون مبروك مره ثانيه، انا عارف ان انت مرهق وتعبان جدا، اسيبك يا كابتن حسام، الف مبروك. شكرا.
زميلي يمكن محمد الليثي في الاجواء اللي موجوده حوالينا زي ما انت شايف في بعثه فريق النادي الاهلي وكل طبعا كوكبه النجوم اللي موجوده معاك في الاستوديو. يمكن زميلي احمد يحيى لو عمل جوله كده اوريك بعض الامور، زميلنا الصحفيين بمختلف يعني الجرائد المصريه وايضا التونسيه متواجدين في مقر بعثه فريق النادي الاهلي، والاجواء زي ما انت شايفها على اعلى مستوى، حاجه جميله جدا وحاجه رائعه. عايز اقول لك ان حسام غالي ومحمد ابو تريكه وبعض اللعيبه طلعوا بره لجمهور اللي موجود من النادي الاهلي. لكن خليني في اللحظه دي على فكره معايا واحد من النجوم الكبار قوي اللي كل الاهلاويه بيعتزوا بيهم كواحد من المدربين المميزين في الجهاز الفني للكابتن حسام البدري، المدرب العام كابتن محمد يوسف. كابتن محمد الف مليون مبروك، بطوله غاليه جدا جدا بالنسبه لك على المستوى الشخصي. انا على فكره دي رابع مره بسجل معاك بس مفيش مشكله. ما انت عمده الحدث كل يوم عايز حاجه كل يوم اعمل ايه؟ الليثي ضاغط علينا والله حبيبي الليثي ومعاك كوكبه كبيره استاذ ابراهيم المنيسي، كابتن عدلي، جمال كلهم الحمد لله، الشيخ طه، كابتن خالد بيبو، يعني وكل اهلاويه طبعا سعيدين. لا ببارك لهم والله كلهم. عايزك تكلمني بقى، انتوا لسه خارجين من العشاء ويوم كان مرهق جدا جدا. قول لي اتكلمت مع اللعيبه قلتوا ايه؟ لا ده كلام بقى عايز يعني قعدات، لكن بص انا هقول لك على حاجه. احنا الحمد لله طبعا البطوله جميله ان احنا جبناها يعني من بره مصر، دي احلى حاجه. التوفيق اللي النهارده ربنا وفقه لنا، وده فعلا يعني اول حاجه المفروض انا ابتدي بيها ان انا بشكر ربنا، لان احنا كنا عانينا من المباراه الاولى من حته عدم التوفيق وغياب التوفيق، لكن النهارده الحمد لله بتأدي مباراه ممتعه ككوره وكأداء وفي نفس الوقت برضو اهداف. يعني انا شايف دي احلى بطوله يمكن في جميع اجيال النادي الاهلي. ما فيش ظروف مرينا بيها كلاعيبه او جهاز مر بيها الفريق في الظروف دي، وفي نفس الوقت بقول ان الصعوبات اللي عدينا بيها وواجهناها كانت فعلا كفيله انها تخليها احلى بطوله. لعيبه كانوا رجاله، الجهاز الفني مركز وعلى اعلى اداء ومستوى، مجلس اداره بيوفر كل ما هو متاح للفريق على اساس انه يشتغل في ظروف طيبه. الحمد لله جمهور النادي الاهلي، مش عايز انسى ارواح شهداء مباراه بورسعيد، لان احنا فعلا تعهدنا من اول دور تمهيدي كان في البطوله ان احنا نهدلهم الكاس، فالحمد لله الحمد لله. وفي نفس الوقت عايز اخد منك بعض الكواليس، لمحات اللي كانت قبل المباراه وبين الشوطين بعد المباراه، ادينا بعض الحاجات اللي نميز بيها الجمهور ونقول له كانت الاجواء كانت عامله ازاي، ايه اللي كان بيتقال، اللعيبه كانت حاسه بايه. والله بص، احنا من المباراه الاولى يمكن احنا اتفرجنا على المباراه الاولى وشفناها، احنا من بعدها على طول كان في حاله تفاؤل. يعني حتى احنا في كلامنا مع بعض كجهاز مع الكابتن حسام معايا وايوب وطارق وكابتن سيد عبد الحفيظ وكل المجموعه، كان في حته تفاؤل. بس كانت مقرونه او مشترطه بايه، بعض الحاجات اللي احنا لاحظناها في المباراه الاولى، يعني نشتغل عليها ونعدلها ونظبطها على اساس ان انت لما تبقى في استاد رادس تبقى تقريبا بلا رتوش، يعني ما يبقاش في حاجات شوائب او كده. لكن انا عايز اقول لك، انا يمكن من بعد المباراه الاولى وانا قلت احنا هيبقى لينا كلمه في استاد رادس وعلى قناه النادي الاهلي، قلت هيبقى لينا كلمه في استاد رادس، لان الاداء اللي اديناه في المباراه الاولى كان فعلا اداء مشرف، لكن ما كانش فيه توفيق. النهارده الحمد لله التوفيق كان معانا. عايز اقول لك ان احنا يعني كابتن حسام ما شاء الله اشتغلنا الفتره الاسبوعين دي، مفيش اي ضغط خالص على اللعيبه، كنا بنحاول ان احنا بقدر الامكان نشيل الضغوط من على اللعيبه، قلنا لهم العبوا خلاص، انت اعمل اللي عليك وتطلع راضي عن نفسك، راضي اديت كل اللي عليك، والنتيجه دي بتاعت ربنا سبحانه وتعالى. اللي عايز اقوله كمان ان فعلا اللعيبه كانت بتأدي الفتره اللي فاتت، يمكن احنا عملنا تقسيمه ما بين فرقتنا، يعني الفريق بتاعنا عملنا تقسيمه ما بين فرقتين، واتقال ده عاملين تقسيمه وليه ما اتعملش. دي كانت فعلا كان ليها هدف كبير جدا، ان مجموعه كبيره قوي تلعب وتجهز اكبر مجموعه، لان كنت عملت مباراه قدام ما كنتش هتقدر تجهز المجموعه دي. ففي حاجات كواليس بقى كتير، ومرورا طبعا بالادوار التمهيديه ومالي واتحبسنا في مالي وثم بعد ذلك الملاعب واللي بتغيرها على طول، احداث كتيره واصابات عديت بيها. يعني مش عايز اقول لك مجموعه اللعيبه اللي معانا بصراحه رجاله جدا، لانه فعلا اللي كان فيهم مصاب كان بيتحامل على نفسه عشان يبقى موجود ويأدي ويعني يبقى موجود في الملعب، فالحمد لله. يعني بقول لك مبروك مره ثانيه، ومشيئه الله تعالى ان شاء الله باذن الله يكون اليابان الظهور فيها بشكل كويس جدا. هسيبك عشان عارف ان انت مرهق والناس عايزه تسلم عليك، وفي جمهور انت عايز تروح جمهور النادي الاهلي بره عايز تسلم عليه. بقول لك الف مليون مبروك مره ثانيه وكل التوفيق. الحمد لله يا عماد، وانا بقول مبروك لجمهور النادي الاهلي ومبروك للجهاز كله.
يعني جهاز مصري 100%. وبقول برضو ان مهم جدا ان ظروف الرياضه المصريه كانت محتاجه بسمه. نشوف النهارده لغايه الاحداث النهارده الصبح كان في احداث غير طبيعيه حصلت وحوادث ووفاه ناس، لكن انا بقول ان فعلا كنا محتاجين الفوز ده سواء للرياضه جمهور النادي الاهلي الكره المصريه عموما، واحنا كفريق وجهاز فعلا ومجلس اداره بنقول مبروك لجمهور مصر كله ان شاء الله. الف مبروك كابتن محمد. ربنا يخليك، شكرا يا عماد.